السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال أولمبيات هندسة، أوجد قياس الزاوية إكس في المثلث. معنا هنا متواجد معانا مثلث. المثلث هنا بداخله في قطعة مستقيمة قسمت لي المثلث من الداخل إلى مثلثين أيضا كما نرى أمامنا. وفي هنا عندك في زاوية هنا 60 درجة وفي زاوية هنا 80 درجة. وطبعا هذا المثلث الصغير داخل المثلث الكبير هنا أضلاعه مختلفة، هنا الضلع ده A وهنا B وهنا C. وعندي هنا في المثلث الكبير متواجد معانا في ضلع مجموعه أو طوله عبارة عن A زائد B زائد C. وفي هنا زاوية X المطلوب إيجاد قياسها. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات. وهذه طبعا مسألة هندسة تجد في قائمة لاختبارات الهندسة وقائمة أخرى لشروحات وأساسيات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر تم وضع الأحرف على المثلث الكبير المتواجد معانا A B D. هذا مثلث A B D موجود معانا. هنبتدي الفكرة ان احنا هنعمل امتداد من A B لأسفل، وايضا امتداد من C لأسفل ليتقاطعوا الاتنين في نقطة ونكون مثلث كما نرى امامنا. ابتدينا ان النقطة هنا دي سي بي، هنا بسي. هنعمل هنا الخط الامتداد يكون مساوي له تماما، يعني هنا دي تساوي سي وهنا تساوي سي. يعني اذا المثلث اللي اتنشأ تم انشاؤه هنا سي بي، وهنا نرمز للرمز هنا ام. هيكون هذا المثلث طبعا متساوي الساقين. بالنظر الى زاوية بي كاملة، هذه الزاوية زاوية مستقيمة. زاوية مستقيمة. هنا عندك الجزء ده 80، يبقى نطرح ال80 من 180، يبقى اذا الزاوية دي هتكون 100 درجة. وانت عندك ده مثلث متساوي الساقين، يبقى اذا زاويتي القاعدة بيكونوا مالهم متساويتين. يعني اذا هنا مجموع المثلث كله بيكون 180، يبقى الزاويتين دول مجموعهم 80. يعني اذا الزاوية دي هتكون 40 وهنا هتكون 40. كما نرى امامنا الزاوية هنا 40 درجة وهنا 40 درجة والزاوية دي 100 درجة. وهنا بالنظر إلى هذا المثلث اللي أنا محدده الإطار بتاعه هنا باللون الأخضر، هذا المثلث هتجد إن هذا المثلث زاوية سي مجموعها 100 درجة، 60 و40 100. وهنا في عندك زاوية 40، يبقى إذا 140. يعني الزاوية اللي موجودة في الأعلى دي لابد إنها تكون كام؟ 40 درجة. زاويتي القاعدة بيكونوا متساويتين، هنا 40 وهنا 40. يبقى أفهم من كده إن هذا المثلث متساوي الساقين. يعني هنا الضلع ده بيساوي الضلع ده، يبقى بالتالي الضلع ده بيساوي A هو أيضا نفس الشيء. ومن النقطة M هنعمل امتداد بيساوي طول ضلع هنا بيساوي A نفس طول الضلع ده عشان ننشئ مثلث متساوي الساقين أيضا. ونعمل هنا نقسم، هتكون هنا النقطة دي هنسميها L، وبالتالي هنوصل CL. فبالتالي الضلع ده أيضا A بيساوي الضلع ده، يعني ده مثلث ماله متساوي الساقين. وانت عندك الزاوية دي هنا كاملة، هنا دي مفروض 180 درجة، موجود منها جزء ب40 درجة. يبقى بالتالي الجزء الآخر 180 ناقص 40 يعني 140 درجة. هذه طبعا 140 درجة. وانت عندك احنا اتفقنا ده مثلث متساوي الساقين، يعني الزاوية دي لابد انها تساوي الزاوية دي، والاتنين يكون مجموعهم 40، لان 40 و140 180. يبقى بالتالي الزاوية دي هتكون 20 درجة، وهذه الزاوية ايضا هتكون 20 درجة. وهنا برضو هنبتدي ان احنا نلاحظ ان ابتدينا من ال دي نوصل الضلع دي ال، هنا هنوصل الضلع، فاصبح معاك مثلث A D L كما نرى. وهذا المثلث لو جيت تلاحظ ان عندك ان ال A دي طوله كام؟ A زائد B زائد C. طب وال A L B زائد C زائد E، يعني اذا الضلع ده هيساوي الضلع ده، فبالتالي ده هيكون مثلث متساوي الساقين ايضا كما نرى امامنا.
طب بالنظر هنا الزاوية دي 60 درجة، الزاوية كاملة دي كلها دي كام؟ مستقيمة 180 درجة. طب ال180 ناقص ال60 يعني إذا أفهم من كده إن الزاوية دي هتكون 120 درجة. طب وزاوية سي كاملة دي زاوية مركزية، ده زاوية إيه؟ مركزية. معلوم كده كل الزوايا اللي موجودة معانا 120 وهنا 60 يعني إذا 180. 180 ومعاك هنا 20 يعني 200 وال40 يعني إذا 240. طب الزاوية دي كلها مركزية، يبقى الزاوية المركزية بتكون مجموعها كام؟ 360 درجة. طب ال 360 درجة يعني إذا لما نطرحهم من الزوايا الموجودة يبقى بالتالي الزاوية هنا هتكون كام؟ 120 درجة أيضا. طب هنا نركز مع بعض، لما يكون عندي مثلث متساوي الساقين كما نرى، وفي عندك هنا منصف وفي نفس الوقت إيه؟ عمودي، هنا بيعمل زاوية إيه؟ قائمة. هنجد ان زاويتين القاعدة دول بيكونوا مالهم؟ متساويتين تماما. طب لو جينا هنا عند عملنا ابتدينا ان احنا ده مثلث متساوي الساقين، وابتدينا ان احنا نصل هنا الاضلاع اللي موجودة دي، هتلاقي ان في الزاوية اللي هنا هتساوي الزاوية اللي هنا، والزاوية دي هتساوي الزاوية دي. هنا دي الفا، لو قلنا دي الفا يبقى الفا دي زيها، وهنا دي لو قلنا دي بيتا يبقى الزاوية دي هتكون بيتا هي كمان. وطبعا هنا الضلع ده هيساوي الضلع ده موجود هنا ارتفاعات للمثلث، هنا المثلث ده متساوي الساقين، فبالتالي هنا دي منصفات، فهتكون ايه؟ المنصفات دي بتكون متساويه، دي الفا وهنا الفا، يبقى بالزاويه دي هتكون هي كمان بيتا وهنا بيتا. فالفكره دي لو جينا ان احنا نعمل امتداد من الاي سي، نعمل امتداد هنا لاسفل، وهيكون طبعا ايه؟ عمودي، يعمل زاويه ايه؟ قايمه كما نرى امامنا. فنفس الفكرة اللي موجودة في المثلث اللي احنا عملناها هي متواجدة هنا في المثلث اللي موجود، لأن الضلعين دول هم المتساويين معانا. يعني الزاوية دي 40 يبقى الزاوية اللي جنبها لازم تساوي 40 زيها مثلها تماما. وبالتالي لو جينا ان احنا نركز على هذا المثلث اللي متواجد معانا، هذا المثلث هنجد ان في زاوية 120 وزاوية تانية 40، لما نجمعهم يبقى 160. يبقى اذا اكس لابد انها تكون بتساوي كام؟ 20 درجة. يعني زاوية اكس اللي هو عايزها كانت بتساوي 20 درجة، وهذا هو المطلوب اثباته. طيب لو جينا ان احنا نلخص كده سريعا هذه المسألة، هتجد ان احنا تعاملنا على ايه؟ تعاملنا ان احنا على دايما فكرة الزاوية المستقيمة، وابتدينا ان احنا نعمل التوصيلات لمثلثات متساوية الساقين، فبالتالي بتقدر ان انت توجد الزوايا وصولا الى ثم الى مثلث المتساوي الساقين الكبير. قدرنا ان احنا نوصل الى الزاوية المطلوبة اكس. اتمنى ان انتم تكونوا استفدتم من حلقة النهاردة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.